عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو درسنا الأول حول تعليم اللغة الأردية. لماذا نريد أن نتعلم اللغة الأردية؟ لابد أنك حينما تتعلم وتقدم على تعلم أي شيء أو خاصة أي لغة يكون عندك عدة أهداف. إذا لم يكن عندك هناك هدف أو دافع فإنك من الصعب جدا أنك تستمر في تعلم هذه اللغة. فيجب عليك أن تضع هدفا في رأسك لماذا تريد أن تتعلم هذه اللغة. ما هو الفرق بين اللغة الأردية بالنسبة للعرب وبقية اللغات؟ اللغة الأردية بالنسبة للعرب هي لغة مهمة مع أنها لغة ناشئة، يعني ليس عمرها أكثر من 1000 عام أو 700 إلى 800 عام، لكنها لغة مهمة جدا بالنسبة للعالم العربي بسبب أن العالم الإسلامي جزء كبير منه يتحدث باللغة الأردية، وقلة قليلة جدا أو ندرة من العرب من يعرفون هذه اللغة بشكل كامل. ربما يعرفون منها بعض الكلمات أو متأثرين ببعض الجمل بحكم مشاهدتهم للأفلام الهندية. بالنسبة للغة الأردية كلمة أردو هي تعني الجيش، وهذه الكلمة جاءت من تركيا، حيث أن السلاطين المغول المسلمين الذين حكموا الهند لأكثر من 1000 عام كانوا يواجهون مشكلة كبيرة، حيث أن في جيشهم خليط من الأقوام والجنود من شتى الدول والممالك، من جبال الأفغان من الذين يتكلمون بالفارسية، ومن بلاد أصفهان وخراسان وغير ذلك، ومن الهند التي فيها كانت لغات مختلفة جدا. من الصعب جدا أنك تعطي الأوامر لكافة أفراد الجيش بلغة موحدة، لأن كل فرد من أفراد الجيش لغته تختلف عن الآخر. فلذلك فكر السلاطين في ذلك الوقت أن يؤلفوا لغة أو يجمعوا لغة تكون خاصة بالجيش، فاجتمعوا واتفقوا وكونوا لغة متكونة من هذه اللغات المختلفة التي يتحدث فيها الجيش، وكان على رأسها اللغات المؤثرة في هذه اللغة التركية، اللغة الفارسية، اللغة العربية، وطبعا اللغة الإنجليزية، وجاءت كلمات قليلة من اللغات الأخرى كالفرنسية والإسبانية وغير ذلك. بالنسبة للغة الأردية فإنها هي نفس اللغة الهندية التي نعرفها في الهند، ونسمع أن الهند مثلا فيها 70 إلى 80 لغة، ويعني ربما يكون هذا الكلام صحيحا لكنه غير دقيق إلى حد كبير، لأن هذه اللغات كلها هي تقريبا متأثرة ببعضها، وهي معظمها هي لهجات أكثر ما هي لغات. وجميع سكان الهند وخاصة المسلمين منهم وبلاد شبه القارة الهندية يفهمون اللغة الأردية. يعني عندنا نحن الآن أمام أكثر من 700 مليون إنسان إلى 800 مليون يفهمون اللغة الأردية، وخاصة أنها هي اللغة الرسمية لشركة السينما الهندية والأفلام الهندية بوليوود. فإنها تعتمد لغة الأردو كلغة رسمية لها، وجميع الأفلام تقريبا بهذه اللغة، ولا تكون بالهندية، إلا أنهم طبعا يكتبونها بالأبجدية الهندية. ما الفرق بين الأردو والهندية؟ الهندية هي لغة الهند، والأردو هي لغة باكستان. اللغة هي نفسها، العبارات هي نفسها، التراكيب نفسها، طريقة الصياغة نفسها. الخلاف هو يكون منحصر في الأمور الدينية والأمور الثقافية. فالأمور الدينية والثقافية يأخذها الهندوس، طبعا تأخذها اللغة الهندية من الهندوسية ومن السنسكريتية ومن البوذية ومن هذه التعاليم. أما الأردو طبعا تأخذها من الثقافة العربية والإسلامية. فهذا هو الفرق الأساسي. أما صياغة اللغة وتراكيبها وتعابيرها فهي نفسها. والفرق الثاني طبعا هو الأبجدية. الأبجدية الهندية تختلف تماما عن الأبجدية العربية الأردية. الأبجدية الأردية استوعبت الأحرف العربية تماما، تكتب اللغة الأردية بالأحرف العربية وبالخط الفارسي، بالخط النسج تعليق ما يسمى الخط الفارسي المائل الفخم معروف أشكاله. الأحرف الهندية تقريبا نفسها هي الأحرف العربية جميعها، بالإضافة إلى عدة أحرف أخرى تم إدراجها في لغة الأردو، لأنها جاءت من الهندية أساسا، هي موجودة في الهندية، فهم قاربوا مخارجها من الأحرف العربية. مثلا هناك حرف التاء وهناك حرف التاء. التاء هذا هو كعجمة لحرف التاء نحن نفهمه، لكنه في اللغة الهندية هما حرفان مختلفان تماما. ففي الأردو أخذوا حرف التاء نفسه ووضعوا فوقه الطه، لأن كان المخرج هو بين التاء والطاء،
فكان هكذا طاء بإمالة اللسان إلى اليمين في داخل الحلق، فيكتبون التاء وفوقها طاء، وكذلك حرف الراء هكذا مثل الراء التي ينطقها الألثر، وكذلك حرف الدال، بالإضافة إلى طبعا الأحرف الفارسية الأربعة التي تتميز بها اللغة الفارسية عن اللغة العربية، وهما حرف الجيم ب3 نقاط، وحرف الباء ب3 نقاط، الباء العادية ب3 نقاط وهي البي بالإنجليزية، وكذلك حرف الجيم أحيانا يتم استخدامه، وهو يستخدم غالبا في الكلمات الإنجليزية التي تأتي SURE مثل كلمة pleasure أو كلمة teacher أو غير ذلك. وهناك نحن تحدثنا عن حرف الباء وحرف الجيم وحرف الزين الذي فوقه 3 نقاط، وهو الجيم المشبعة كما ينطقها أهل دمشق وغيرهم، وليست الجيم العربية الفصيحة. وهناك حرف القاف الذي هو حرف الجي في الإنجليزية جا، هناك كاف وهناك قاف كما يقرأ المصريون حرف الجيم. تقريبا هذه لمحة سريعة عن الأحرف الأردية، ما أحببت أن أضيع عليها وقتا كثيرا. اليوم سنتحدث مباشرة عن تركيب الجملة، لأن علماء اللغة يقولون أن الذي يتعلم الكلمات أو يتعلم الأحرف لا يتعلم اللغة، وهذا هو الأسلوب المعتمد التقليدي المعتمد في كثير من المدارس، أنهم يعطونك المزيد من المفردات ويعطونك المزيد من الأحرف لتتعلم اللغة، وهذا صعب قليلا، لأن تقول دراسات أن الإنسان يتعلم اللغة عندما يتعلم التراكيب، عندما تأخذ الكلمة في سياقها اللغوي، وعندما تحفظ الجمل عندها يمكن أن تتعلم اللغة ربما أسرع ب4 أضعاف من أنك تتعلم تحفظ كلمات ثم أنت تقوم بتركيب الجملة. فالمفروض في البداية الإنسان يوسع حصيلته اللغوية بحفظ تراكيب كاملة، بحفظ جمل كاملة، بحفظ أغاني، بحفظ نصوص كاملة. من يشاهد الأفلام الهندية يساعده الأمر كثيرا، ولكن نحن لن نركز على هذا الجانب، نحن سنركز على الجانب الذي يميز الأردو عن اللغة الهندية، وهو الجانب الإسلامي وجانب الدعوة مثلا، هو جانب مهم جدا. تشعر أن البلاد الإسلامية التي تنطق بهذه اللغة هناك عندها نقص كبير في هذا الجانب، حيث أن العرب الذين يعني يفهمون القرآن الكريم والسنة النبوية ويفهمون تعاليم الدين مباشرة دون الحاجة إلى ترجمة أو وسيط، لم يستوعبوا لغة الأردو ولم يبذلوا أي جهد لتعليمها وتعلمها، فمما أدى إلى نقص كبير في هذا الجانب. لذلك نحن سنتحدث عن ما يخص التعاليم الدينية والإسلامية، وهذا طبعا سيسهل الأمر كثيرا، لأن معظم هذه الكلمات والتعابير مستقاة من العربية، وإن كان من الفارسية، حتى أنها في النهاية ترجع إلى المصدر العربي. سنبدأ بتعلم تركيب الجملة، ومن خلال تركيب الجملة نبدأ مع الجمل البسيطة والضمائر. اليوم سنتعلم ضمير المتكلم المفرد، وهو أنا. مي. أنا عندما تحدثت عن الأحرف نسيت أن أتحدث عن حرف، وهو الغنة. الغنة في الأردو هو حرف، ويكتبونه نون غير منقوطة. تلفظ هذا بغنة الحرف الأخير، تغن الحرف الأخير، كأن تقول مي، تكتب ميم يا نون غير منقوط، مي، وتعمل غنة للياء. مي لها معنيان، معنى في ومعنى الآخر هو أنا، ولكن هنا سنتحدث عن أنا. كيف تصيغ الجملة في الأردية؟ تصيغ الجملة بهذه الطريقة. أول شيء المتكلم أو الفاعل الذي هو ربما هنا في هذه الجمل البسيطة التي سنأخذها سيكون الضمير المتكلم أنا، مي. وفي آخر الجملة يجب أن تضع الفعل المساعد أو فعل الكون، والذي هو يختلف مثل الإنجليزية. في الإنجليزية ترفق الفعل المساعد مع الضمير مباشرة أو مع الفاعل، تقول I am، لكن في الأردية الموضوع يختلف، فإنك تضع الضمير في بداية الجملة، والفعل المساعد هو يكون آخر كلمة في الجملة. مي هو. مع كلمة مي مع الضمير أنا يأتي فعل المساعد هو، ها واو نون غير منقوطة، يعني غنة الواو، ها واو وغنة. مي هو.
بقية الجملة، نص الجملة، متن الجملة، الخبر، الصفة، كل ما نريد أن نضعه سواء كان في جملة فعلية أو جملة اسمية فإننا ندرجه بين هاتين الكلمتين، بين ما وهو، بين الفاعل وبين الفعل. سنقول الجمل البسيطة مثلا: أنا سعيد، أنا مبسوط فرحان. ما خوش هو، ما خوش هو. لاحظنا أن أنا سعيد أكون، هكذا الترجمة الحرفية. الترتيب في الأردو، طبعا الجمل الأردية جمل طويلة جدا، ليست ببساطة اللغة العربية واختصارها، فقد تكون الجملة يعني تراها طويلة، ربما تكون سطرين أو ثلاثة، وترجمتها في العربية قد تكون 3 أو 4 كلمات، هذا وارد جدا. فتقول هكذا: ما خوش هو، أنا سعيد. ما تيك هو، تيك تاء ها يا كاف، تيك. التاء تلفظ كأنها مهموسة، الهاء هذه همس هي وليست هاء كاملة. تيك هاء المدورة. تيك هو، أنا جيد ماشي الحال، الأمور تمام. ما تيك هو، وللنغمة يقولون ما تيك تاك هو، ما تيك تاك هو، أنا نص نص يعني 50% 100. الأمور جيدة. ما تيك هو، ما خوش هو، أنا سعيد. هذا إذا كنت طبعا أمورك تمام. وإذا كنت زعلان تقول ما بريشان هو، بريشان، بريشان، وفي آخر بريشان تكون هناك نون غير منقوطة. هذه تعني أنا مهموم، أنا قلق، أنا زعلان، أنا غير مرتاح. مي بريشان هو، مي بريشان هو، بريشان، الباء 3 نقاط. مي بريشان هو، مي خوش هو، مي بريشان هو. إذا كنت تريد أن تقول أنا غاضب، مي ناراز هو. هذه ناراز هي مأخوذة تقريبا من العربية. نا هي المعنى لا في الفارسية، مأخوذة من الفارسية نا، هكذا تجزئ الكلمة. نا راز، وراز هي كلمة راضي في العربية. أنا لست راضيا يعني أنا غضبان. مي نارازه، أنا يعني لها عدة استخدامات، لكن يعني نستطيع أن نقول أن المعنى العام لها هو أنا لست مرتاحا، أنا لست مرتاح، أنا زعلان. مي نارازه، مي تقاه، مي تقاه، مي تقى. تق هو التعب، أنا متعب. مي تقاه، مي تقاه. مي مريضه، مي مريضه، مي مريضه، أنا مريض. مي بيماره، أنا أيضا نفس المعنى. كلمة مريض أخذت من العربية، وكلمة بيمار أخذت من الفارسية. فلو لاحظنا أن الأردو هي أردو فعلا، هي جيش، يعني جيش من الكلمات مأخوذة من لغات مختلفة. فليس هناك كلمة تستطيع أن تقول أن أصلها أردو سوى هذه الكلمات، هي الضمائر والأفعال المساعدة. ما هو، هذه أردية. الباقي الكلمات كلها تكون أصولها مأخوذة من لغات أخرى، إما العربية أو التركية أو الإنجليزية أو الهندية، السنسكريتية أو غير ذلك. مي ناراز، أنا غضبان. مي بريشان، أنا قلق. مي خوش، أنا سعيد. مي تقاه، أنا متعب. مي بيمار، أنا مريض. مي تيك تاك، أنا بوضع جيد. هذه مي هو. مع المتكلم نستخدم هو، أنا. مي المتكلم المفرد، نحن لم نتكلم عن المتكلم الجماعة. المتكلم المفرد مي هو، مي هو. وكل جملة سواء كانت فعلية أو اسمية تكون بين كلمة مي وكلمة هو. مثلا لو نأخذ مثال على أفعال: مي جارها هو، أنا ذاهب. جارها هو، جا هو الذهاب، جارها رها للدلالة على الاستمرار، وهو بشكل عام. مي سبق قراتاه، سبق هو كلمة سبق وهو الدرس، هي كلمة سبق سين ب قاف، سبق الدرس.
मैं सब पढ़ाता हूँ, أنا أعطي درسا. मैं पढ़ता हूँ أنا أدرس. هذه الجمل لو لاحظنا أنها جمل فعلية ولكن هي نفس التركيب. मैं في البداية، هو في النهاية، وبقية الجملة في الوسط. मैं अकेला हूँ، अकेला أنا وحدي. मैं अकेला हूँ أنا هنا وحدي. أي جملة لو كما لاحظنا يجب أن يكون فيها فاعل ويجب أن يكون فيها فعل الكون في نهاية الجملة. मैं अकेला हूँ، मैं अकेला नहीं है، मैं तन्हा हूँ أنا أيضا بمعنى أنا وحدي. فالجملة دائما تبدأ بمي، الجملة المتكلم المفرد، وتنتهي به. मैं हूँ، मैं हूँ، मैं अकेला हूँ، मैं जा रहा हूँ, मैं पढ़ता हूँ, मैं पढ़ाता हूँ, मैं खुश हूँ, मैं नाराज़ हूँ, मैं बदहाल हूँ, मैं खुशकिस्मत हूँ, मैं बदकिस्मत हूँ, मैं थक गया हूँ. في الدرس القادم بإذن الله سبحانه وتعالى سنتحدث بمزيد من التفصيل في هذا المجال، وإلى ذلك الحين أستودعكم الله تعالى. كان